انا شاقع، اي والله هذول احنا سباع. هي مو كانت عون شاقع، شو صارت لبت لبت؟ سوريا وين؟ صدام وين؟ بعض الالحان ما تنسي، تبقى بالذاكرة، لان بنفس هذا اللحن مجدوا دكتاتور، نفس هذا اللحن صنعوا الخوف وصدروا لنا الطاعة. وبعد سنين يرجع لنا نفس اللحن بس بكلمات جديدة وشعارات رنانة جديدة ورايات جديدة، بس يبقى نفس اللحن. لبت لبت ها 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 لبت لبت. قبل كان باسم القائد، هسه باسم الدين وباسم نفذ ثم ناقش. فيه لبت لبت وفيه تبع شو اسمه. اللي يعتبر دكتاتور قدوة ويمجد بدكتاتور راح يعيد إنتاج نفس الدكتاتور، حتى لو يغير رايته ويغير شعاراته ويغير الكلمات يبقى نفس اللحن، لحن الاستبداد والقمع. فعونة شاقاع لو لبت لبت، نفس المنهج ونفس القمع ونفس النتيجة. وش قد ما تغيرون راياتكم راح تبقون تمشون ورا نفس اللحن.